السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، مرحبا بكم في قناتي قناة مطبخ سامية. اليوم ندير وصفة تاع تورتة بالبنان، بالكريمة والبنان. دوكا هنا عندي في البيت ديالي عندي 160 غرام تاع الزبدة، لازم تكون طرية. وهنا عندي حوالي 100 غرام السكر، نخلطهم مليح. دوكا نزيد لها بيضة واحدة، ونخليها ونكمل نخلط. هنا عندي 270 غرام فرينة مع رشة ولا اون بانسي تاع الخميرة الكيميائية. دوكا نضيفها للخليط تاعي تاع الزبدة والسكر والبيض. عندها لافاني دير سائلة ولا بودره. دوكا انا ندير الفرينه تاعي، ولا مازال العجينه تاعي ناقصه من الفرينه نزيد لها. نتوما تشوفوا على حسب الخليط وعلى حسب الفرينه تاعكم. الا لقيتوها جات لكم مليحه ما تزيدوا لها والو. ولا لقيتوها باللي العجينه تاعكم ناقصه شويه من الفرينه تزيدوا لها شويه. دوكا انا نديرها في بيتخان ديالي كيما هاك، ونزيد نخلطها. هاي لك العجينه تاعي، لازم تكون طريه بصح ما تلصقش بزاف. كي تشوفوها بلي ناقصه من الفرينه تزيدوا لها شويه، بصح ما تكتروش تاني باش ما تجيلكمش يابسه. وهنا درت في البلون طرافاي تاعي درت الفرينه. دوك نسوي العجينه تاعي. هكا ندير شويه فرينه من الفوق، هكا. نمشيها كيما هاك، راهي طريه العجينه، راهي شابه. نتمنى برك تعجب لكم الوصفه. لازم تحركوها باش ما تلصق لكمش من تحت، باش ما تجيكمش واعره، باش ترفدوها للسنيوه. لازم ديروها رقيقه، بصح ما ديروهاش رقيقه بزاف تاني باش ما تجيكمش واعره باش ترفدوها. دوكا هنا كي درتها في المول تاعي في سنيوه تاع التورته، هنا نجبد فرشيطه ونتقبها. ودوكا نطيبها على 160 درجه لمده 20 الى 25 دقيقه.
بيان سور لازم ديروا لها من الفوق ورق الطهي مع لوبيا ولا حاجه ثقيله هكا باش ما تتنفخش هكايا. ونولي فيما بعد باش نكملو الطبقه الثانيه اللي هي كريمه الباتيسير. دوكا كما قلت لكم ندير المرحله الثانيه اللي هي كريمه الباتيسير. وهنا نحتاج 45 سنتيلتر حليب، 140 غرام سكر، 55 غرام مايزينا ولا نشاء الذرة، 90 غرام زبدة، أربعة صفار بيض. وهنا نجبد كاسرونة ندير قبل الحليب تاعي، اللي عندها لافاني سائله ولا بودره دير لها نص مغرفه كبيره. دوك ندير نص مغرفه كبيره. راني درت الحليب على نار متوسطه. ودوكا نجبد صفار البيض. نسيت لازم السكر ديروا نص السكر هذا مع الحليب ونص مع صفار البيض. دوكا نخلط الصفار مع السكر. اللي عندها الفوه تقدر دير بالفوه. دوكا نزيد المايزينا، نزيد نخلط. دوكا ندير نص من الحليب اللي سخنته راهو سخون ونخلط في نفس الوقت. كيما هاك. ونعاود نرجعوا هذا نرجعوا للكاسرونه للنص الحليب اللي بقالي. ونزيد نخلطو ونعاود نرجعوا فوق النار. لازم النار تاعكم يكون متوسط وتخلطوا ما تحبسوش باش ما يتحرق لكمش، حتى كي تشوفوا الخليط تاعكم بدا يتعقد تنحوه من النار، ما تخلوهش يتعقد بزاف، غير يبدا
يسخن ويدير فقاعات وتشوفوه بلي بدا يتقال تمتم تنحوه. هايليك دوكا كيما قلت لكم ما تخلوهاش تعقد بزاف. دوكا نزيد الزبده ديالي كي مازالها سخونه باش الزبده هذه تذوب، زبده ولا مارغرين. نزيد نخلط حتى تذوب الزبده. اللي عندها الفوي تقدر دير بالفوي خير. وانا دوكا نوري لكم هاي ليك لاكريم ديالي. درتها ضربتها بالضرب الكهربائي ولا بالبيتخان يعني اللي عندها. انا درتها بالبيتخان pendant une minute pendant une minute et quelques ولا 2 minutes هكاك. ضربوها pendant 2 minutes باش تكون ليس، ما باش ما يكون لكمش الفقاعات. ولا شوفوا كيفاش ولات. ودوكا عندي حبه بنانه هاهي بدات طيب. دوكا نكرازيها كيما هاك. ونديرها في الكريمه تاعي. كرازيتها دوكا نديرها في الكريمه. نزيد نخلط. واللي عندها تاني ياغورت دانون ذوق موز ديرو في الكريمه. ولا اللي عندها لاباط داغوم غو الموز وهنا عندي التورته ديالي اللي طيبتها. دوك ندير فوقها الكريمه. كيما هكا. ودوك نجبد زوج حبات موز لبنان نقطعهم دوائر. نتمنى تعجبكم الوصفه. الحبه تاع البنان اللي درتها في داخل الكريمه تجي روعه، تعطي لها ذوق رائع. للكريمه لازم كيما قلت لكم لازم ديروها شويه ماشي عاقده بزاف باش كي تبرد تزيد تعقد اكثر وتولي ماشي مليحه للذوق. هنا
دوك نقطع البنان تاعي ولا الموز تاعي، ودوكا ندير البنان تاعي فوق الكريمه كيما هاك. هاي لك التورته كملتها. هاي لك انا كنت عندي زوج حبات الموز ولا البنان، درتهم من الفوق، وحده درتها مع الكريمه. نتوما الا حبيتو تعمروها من الفوق بالبنان تقدروا تزيدوا لها تعمروها. اذا عجبتكم الوصفه ما عليكم غير ديروا جيم، بارطاجيو، وما تنساش تشاركوا في القناه باش يوصلكم الجديد. وما تنسوش تحطوا لي رايكم في التعليقات، ولا تبعتوا لي تصور اذا درتوها باش نشوف ونكون ونبارطاجيهم في ستوري ديالي. وما بقى عليكم غير ديروا جيم، والى اللقاء مع وصفة جديدة ان شاء الله.